صباحك تفاؤل وروقان روقان. روقان ايه بس يا عم، سيبني باللي انا فيه. ده انا زعلان ومخنوق وزعلان في الشغل ومراتي منكده عليا، تقول لي انت روقان؟ روقان ايه يا ابو روقان؟ عشان كده بقى لازم نشوف الحلقه دي النهارده يا جميل. حلقه النهارده حلقه تنميه بشريه وسيكولوجي وكده. هكلمك فيها عن اصل من الاصول، وحاجه لو انت عملتها بجد هتبقى سعيد جدا جدا جدا، تلاتة جدا. يلا بينا. بس ما تنساش تعمل اللايك والسبسكرايب والشير. اوكي انا شايفك، اوعى. بص يا سيدي، انت عشان تكون سعيد ومبسوط ورايق في حياتك لازم تتعلم اللي انت تحب نفسك. ايه احب نفسي؟ يعني ايه يعني ابقى اناني؟ يعني ابقى شايف نفسي كده ومغرور والايجو او الانا عندي؟ لا طبعا مش كده. حب نفسك معناه ان انت بجد تعامل نفسك بطريقة لطيفة. هسألك سؤال. لو انت مثلا ليك واحد صاحبك او حد غالي عليك جزرك مثلا في البيت، مش بتقابله كويس وتقابله معاملة كويسة وتبتدي ان انت تقدم له اجمل ما عندك؟ طيب ما هي نفسك دي برضو اقرب حد ليك. ازاي بقى؟ اولا الانسان بجد اللي مش بيحب نفسه بيدلعها ما بيقدرش يحب اللي حواليه. ازاي يعني؟ مش فاهم. هقول لك بس يا عم بالراحه عليا شويه. فين اللايك والشير والسبسكرايب؟ انا بفرحك اهو بكلام دولار زي ما بيقولوا كده، انت كمان فرحني. بص يا سيدي، لو انت عندك كوبايه، الكوبايه ديت فاضيه، تمام؟ جيت حطيت فيها شويه ميه، هتلاقي الكوبايه دي ايه؟ لسه ما اتملتش، صح؟ طيب لو انت عندك الكوبايه دي انت مليتها للاخر وبعد كده جيت شويه، جيت في الاخر كده على حفتها حطيت شويه ميه، هتلاقيها تدلدق كده على اللي حواليه. كذلك الحب، لما انت تحب نفسك وتراعيها وتعامل نفسك بطريقه جميله وتقعد طول الوقت كده تفكر بطريقة إيجابية كده وتقول لنفسك كمان كلام جميل، انت كده جواك ايه؟ جواك حب. تلقائيا هتلاقي الناس اللي حواليك هتحبهم بسهولة، وهتلاقي حياتك كلها بقت جميلة، وهتلاقي اوريدي كمان الناس اللي حواليك بيقدروك. الناس اللي بتعاني من علاقات توكسيك، علاقات سامة، انت مش بتلاقي الحب لان انت مش بتحب نفسك، فباللاواعي الناس اللي حواليك بيحسوا ان انت ملكش قيمة، فبيعاملوك بإهمال أو عدم تقدير وكده. فأنت المفروض إن أنت تحب نفسك كده وتعيش يومك كده بروقان وبمشاعر جميلة. طب لو سمحت قولي أحب نفسي إزاي؟ يعني قولي خطوات. أولا لازم تهتم براحتك النفسية. دايما تشوف نفسك بتكلم نفسك او افكارك ايجابية ولا سلبية. لو سلبية ارميها وقول لها امشي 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 بعيد. وخلي دايما افكارك ايجابيه جميله، لان في عندنا في السيكولوجي او علم النفس مثلث كده بيقول إن الافكار بتؤدي للمشاعر، بتؤدي للايه؟ للسلوك. فانت فكر دايما بطريقه ايجابيه جميله كده، مشاعرك هيبقى فيها راحه وفيها استمتاع وفيها روقان وحب للحياه. فانت عشان تقدر تحب نفسك هتحب الاخرين. طب لو انت ظلمت نفسك يبقى انت بص هتجذب لحياتك كل الناس بص اللي هيطلعوا عينيك. وتبقى انت طيب وتقول طب انا ليه الناس جايه عليا؟ طب انا ليه بيحصل لي كده؟ ببساطه شديده لان انت عملت حاجه سلبيه جدا، هي ان انت ظلمت نفسك. فانت لما انت بتظلم نفسك دي حاجه سلبيه زي ما انت بتظلم الاخرين. حب نفسك، عامل نفسك بطريقه لطيفه، اخرج، فسح نفسك، دلع نفسك، اقعد في اماكن طبيعيه. اهتم دايما ان انت تبقى صحتك النفسيه، ان انت يبقى مزاجك حلو. تقعدش تشوف الحاجات الكئيبة بقى والحاجات الحزينة وتسمع أغاني حزينة وتقول هو أنا ليه مودي بقى وحش؟ طب ما أنت اللي بتبعت لعقلك الباطن حاجات تخليك تبقى مش سعيد أو مش مستمتع أو مش مبسوط. وخليك دايما مع الناس الرايقة. عارفين أغنية وبحب الناس الرايقة يا رايق أنت يا رايق؟ يعني انت دايما خليك مع الناس المبسوطة لان فعلا بتبقى طاقتهم طاقة ايجابية، فانت بتحس ان انت مبسوط. ابعد عن الاشخاص السلبيين اللي هم دايما طاقتهم سلبية وفي شكوى. ابعد عن المسلسلات الحزينة، ابعد عن الاغاني الحزينة لان كل دي بتخلي انت مشاعرك انت سلبية. وخليك دايما افكارك ايجابية، شوف الحاجات اللي تفرحك، اخرج في الاماكن اللي بتفرحك، خليك مع الناس اللي بتفرحك. وقبل كل ده
انت فرح نفسك، ما تستناش ان العالم يفرحك. انت فكر بطريقة ايجابية جميلة كده، هتلاقي مشاعرك فيها سعادة وروقان. وقت ما انت بتحب نفسك هتحب الاخرين بسهولة ويسر. ايه ده، انت لسه لحد هنا ما عملتليش اللايك؟ لا، فين اللايك بقى؟ انا كده هخصمك وازعل منك. لا بجد، ما تنسوش اللايك والسبسكرايب والشير، عشان اللي جاي ان شاء الله باذن الله يبقى اقوى. وانا بجد لكل حد وصل لهنا بتمنى من قلبي ليك يوم جميل مليان سعادة، وحياة جميلة مليانة حب، مليانة جمال، مليانة وفرة. وصباح الفل والروقان عليك. سلام.